ني صايمه وتشهيت بطاطا شرموله. قولوا لي est-ce que تعرفوها نتوما ولا لا؟ لا. نسحقوا بطاطا، ثوم وطوماطيش و les épices. دوك نديرهم هكا، نقطعوها فريت عادي، نديروها نديرو شوية زيت، morceau تاع زبدة ونخليهم يذوبوا. زيدي كمية تاع الثوم، النار تكون قليله باش ما يتحرقلكش الثوم. ونزيدو معاها، انا الطوماطيش تاعي كانت في ال congélateur، نزيدو معاها الطوماطيش على حسب الكمية تاع البطاطا اللي راح ديروه ونخلوهم يذوبوا. طوماطيكم خلوها بتروح لكم l'acidité. ومن بعد نديرو les épices. انا درت زنجبيل، وكركم غير شوية شوية، وفلفل الكحل. ما يبان لكم والو la vapeur هكا. وقلوهم مليح. غادي على حسب البطاطا شوية ما تتحل لكم فيه الطوماطيش، وزيدوا شوية ملح. اذا كنتو ملحتوا البطاطا مليح ما تكثروش الملح باش ما تجيكمش مالح. نفرغوا البطاطا تاعنا على هذيك la sauce باش تهبط. انا خليت فيها la sauce شوية زايدة parce que مازال الحال للمغرب، والبطاطا كما عارفين تشرب مليح. نفتحها ومن بعد نرجع. راح تجيكم بزاف بزاف بنينه. تحبوا تزيدوا تفقسوا لها هكا من فوق البيض، تحبوا تخلوها هكا، انا نحبها هكا. ان شاء الله تجربوها بالصحة والراحة.